amis, كنتلاقاو vidéo جديدة هنايا sur la chaîne. Je suis très contente de vous retrouver pour cette vidéo. C'est une vidéo اللي تطلبات مني depuis que j'ai commencé à faire YouTube et à faire Instagram. كيجوني بزاف ديال الأسئلة على هذا السوجي هذا، كيفاش نبدا يوتيوب، واش يوتيوب كيخلص، واش انستغرام كيخلص، كيفاش يكون عندنا بلوس دابوني، كيفاش لو كونتوني ديالنا يعجب الناس، وكيفاش اوسي نقدروا ندخلوا مدخول شهري من لاكتيفيتي ديال يوتيوب اي انستغرام لي بارتناريا اكسيتيرا. دونك انا اليوم قررت اني ندير لكم هاد لا فيديو باش ندوي لكم على كل شيء سون تابو. يعني سي فري كو افون جيتي ان بو كونتر انني ندوي على شحال كنتخلص من يوتيوب، على لي ريفوني يوتيوب اكسيتيرا، حيت جو تروفي سا اسي انديسكري. ولكن جو سي كو يوتيوب كوم شاك ميتيي خاصو كوميم يتهضر عليه et je ne vois personne en parler. Bon, Anna Lyoma, j'ai décidé de répondre à vos questions, de vous expliquer comment ça se passe ou de vraiment radimchiou étape par étape. Vous jetez vraiment la vidéo en détail باش ما ننسى حتى شي بوان نهضر على كل شيء. Et aussi غادي نعطيكم des exemples de rémunération. يعني غنوريكم درت لكم carrément les screens من les analyses analytics ديالي sur YouTube pour vous montrer شحال certaines vidéos دخلوا ليا ديال الفلوس tout simplement. Donc voilà باش تفهموا exactement داكشي comment ça se passe et tout. Donc voilà, j'espère que la vidéo هذه تعجبكم. الا عجبتكم ما تنساوش تخليو لي un like باش تشجعوني parce que c'est une vidéo qui m'a pris beaucoup de temps à préparer. Ça fait plusieurs jours وانا خدامه عليها. j'espère vraiment انها تعجبكم وما تنساوش تشجعوني بان بتي لايك لكل قناه الا مازال ما شاركتوش. خليو لي un petit commentaire pour me dire واش عجبتكم la vidéo et aussi si vous avez une autre question par rapport à هاد لو توبيك هذا ديال انستغرام اي يوتيوب. اي دوكو سون تاردي ندوزو لاول بوين. دونك اول حاجه كتجيني في لي ميساج في لي كومونتير سو مي فيديو اكسيتيرا هي انه هايله كيفاش نبداو يوتيوب وانستغرام. دونك انا غادي ندوي بلوس اون ديتاي على يوتيوب في هاد لا فيديو باسكو يوتيوب اللي كيبان ليا فيه بلوس دو تروك ا دير. انستغرام سي فريمون تري bon c'est pas quelque chose de banal ولكن يوتيوب هو اللي un peu plus complexe. كلشي عنده انستغرام وكلشي عنده كونت انستغرام وكلشي كيعرف entre autres كيفاش يمانيبولي انستغرام اكسيتيرا. ولكن لا بلاتفورم يوتيوب ماشي كلشي كيعرف عليها لي ديتاي. داكشي علاش انا جو في بلوس بارلي دو يوتيوب كو انستغرام. ولكن غادي نجيو لانستغرام ابري. لكم اول حاجه هي نهيله كيفاش نبداو يوتيوب. دونك انا قبل ما نجاوب على هذا السؤال خصني نعطيك اون دوزيام كيسيون اولا نرد لك باون دوزيام كيسيون هي علاش بعدا باغي تبدا يوتيوب. هذه هي اول كيسيون اللي خاصنا نطرحوا لراسنا فاش تجينا لونفي اننا نبداو اون كري دو كونتوني سواء سور انستغرام ولا يوتيوب. في غالب الاحيان كيكونوا الناس بادين يوتيوب ولا انستغرام على قبل الفلوس، حيت كيسحب لهم باللي اون فوا غادي يبداو يوتيوب ولا اون فوا غيبداو يلوحوا فيديوهات على اليوتيوب غادي يدخلهم زبالات الفلوس الملايين وغيقدروا يشريو دار طوموبيل جو نسي كوا. مي سي توتالمون فو. اي انا اول حاجه غادي نقدر نقولها لكم في هاد لا فيديو هي انه il ne faut jamais commencer un truc بحال هكا يعني يوتيوب ولا انستغرام غير على ود الفلوس وصافي. حيتاش الفلوس نقدروا نجيبوهم بزاف ديال لي مانيير ديفيرونت. نقدروا نحلوا بروجي، نقدروا نبداو نشريو ونبيعوا ونشراو في شي حاجه، نقدروا نمشيو نخدموا في شي بلاصه. يوتيوب باش تلاح في يوتيوب بعدا خصك تكون كتعرف اشنا هو يوتيوب comment ça marche وسورتو اشنا هما لي بوين نيجاتيف ديالو. باسكو يوتيوب هو زوين كندخلوا منه فلوس، سي اون بلاتفورم دو كرياتيفيتي، كنخرجوا منه لو ميور دو نو ميم، كنقدروا نهضروا، كنقدروا تكون عندنا اون كوميونيتي، كتقدر تكون عندنا اون اوتوريتي. ولكن عنده بزاف ديال لي بوين نيجاتيف اللي غادي نجيب ليهم في الاخر ديال لا فيديو. انا ديما الناس اللي كيقولوا لي انه الا باغا نبدا يوتيوب ولا باغا نبدا انستغرام كنقول لهم علاش اسكو vous avez quelque chose à partager مع الناس. يعني il ne suffit pas de vouloir commencer YouTube et commencer هكا وصافي ونبقاو نديرو التخربيق غير باش نكون عندنا الفلوس وصافي. بعدا هاد القضيه ديال الفلوس حنا غادي نجيو لها ابري باسكو كاينين بزاف دي زيدي ريسو على لا ريمونيراسيون sur YouTube. ولكن il faut commencer pour les bonnes raisons. il faut commencer parce qu'on aime la création du contenu. maintenant نرجعو la question ديال كيفاش نبداو. كيفاش نبداو tout simplement il faut filmer une vidéo, la monter et la poster sur Instagram ou là sur YouTube. Donc on crée un compte, que ce soit la chaîne ou là l'Instagram, c'est totalement facile. On crée un compte quand la chaîne est ouverte. Quand on la vidéo, c'est comme ça qu'on commence. C'est très facile et très basique. Donc d'abord غادي نجيو le deuxième point ديال في البدايه اشنا هو لو ماتيريال اللي غادي نحتاجو pour filmer ديك لا بروميير فيديو. اول حاجه غيخصكم شي حاجه اللي غادي تصور، يعني ان تليفون ولا اون كاميرا. بنات دي فوا كيقولوا لي انه واش محتاجين ضروري اون كاميرا باش نبداو يوتيوب انستغرام. انا جو نفو دي نو باسكو دابا هانتوما كتشوفوا لا فيديو الصوت مخير، لا كاليتي ديماج مخيره، lightning مخير et je filme avec mon téléphone. ولكن j'ai investi dans un bon téléphone. يعني انا je filme avec le 11 Pro Max. ولكن فاش يلاه بديت القناه ديالي et d'ailleurs راه مي بروميير فيديو انايا راهم مازالين كاينين et jamais غادي نحيدهم واخا je ne suis pas bon
elles sont un peu gênantes, c'est pas les vidéos qui me rendent le plus fière. ولكن c'est des vidéos quand même اللي مخليه باش تشوفوا quand même بلي راني بديت واخا لا كاليتي ديماج ما كانتش حتى لهي واخا الصوت ما كانش كيتسمع حتى لهي واخا كنت كنبان لا علاقه مع دابا كيفاش كتشوفوني كنت كنبان ان بو تيميد ريزيرفي ما كان كتلف ليا الهضره اكسترا سي tout à fait normal. Il faut un début à tout et on commence dima par rien يعني il faut commencer les moyens du bord. Vous pouvez commencer avec votre téléphone. D'abord, je pense que tout le monde a des téléphones intelligents, des caméras un peu pas mal. Donc, خذوا التليفون وصوروا به. ثاني حاجه هي انه هلا واش محتاجين رينغ لايت. دونك دابا انا قدامي راه كاينين رينغ لايت ولكن راني ما شريت ما شريت دي زيكليراج حتى ديجا دوزت واحد 6 ولا 8 موا غير بلا لوميير دو جور. انا فريمون جادور فيلمي على لوميير دو جور وما كنستعملش لي زيكليراج ديما غير باش تعرفوا لا رينغ لايت فريمون غير فوق الشبعه وغير الا بغيت نفيلمي بالليل ولا الا بغيت نفيلمي شي نهار اللي كاين الغيام. مي انايا جادور ميتر لا كاميرا ولا لو تليفون قدام الشمس ونفيلمي على لوميير دو جور. جادور سا لو روندو كيجي واعر. اي دايوغ حاجه اللي غادي اوبتيميزي لكم لا كاليتي ديال لي فيديو اللي غترد لكم لا كاليتي ديال لي فيديو احسن واخا ما يكونش عندكم تليفون واعر ولا كاميرا واعره هي الضوء. شحال ما كان الضو زوين شحال ما ليماج غادي تبان زوينه ما غاديش تبان فلو ولا كاليتي ديالها غادي تجي زوينه. دونك هذا سي اون استوس اللي تقدروا تطبقوا فاش تبغيو تصوروا لا فيديو ديالكم. ديما يكون الضو مزيان ما يكونش ترو مجهد عاوتاني وجهكم يبان بيض وما تصوروش في الظلمه حيت في الظلمه لا كاليتي كتنقص. ها نتوما فيلميتي ولا فيديو عندكم مسجله غادي يجي ليتاب ديال لو مونتاج. الوغ لو مونتاج سي فاسيل تقدروا ديروا لو مونتاج في التليفون. سكو جو بو فو ريكوموندي الا ما كانش عندكم ان اورديناتور كاينه لابليكاسيون InShot اللي كتبان غير هنايا. Alors l'application InShot vous pouvez l'utiliser باش monter les vidéos ديالكم. Elle est bien, elle est rapide, facile, etc. Elle est gratuite. وخا يكون عندكم un petit filigrane من تحت كيبان InShot. Mais bon, ce n'est pas très dérangeant. Mais sinon تقدروا تشريو l'application, elle ne coûte pas cher. Mais sinon, pour الناس اللي عندهم PC. Donc انايا صراحه j'ai toujours fait mes montages sur ordinateur. ما كيعجبنيش ندير المونتاج sur le téléphone. يلا هاد الايامات هادي avec TikTok et tout, je commence à faire un peu de montage sur le téléphone نيت ب InShot. ولكن انايا personnellement je préfère le faire avec l'ordinateur. Donc انايا j'ai un MacBook et l'application في الماكبوك الا عندكم ماكبوك دوكو اللي انايا كنستعمل واللي كتجيني ساهله بازيك pour شي واحد اللي يلاه باتي هي iMovie. Et je vous la laisse juste là. Donc iMovie est une application de montage qui est vraiment سهله بزاف و elle est gratuite و خفيفه وزوينه pour les débutants. Elle est géniale. Donc voilà, normalement هادو هما les bases. قلنا كاميرا ولا تليفون الضوء و لوجيسيال دو مونتاج. الحاجه اللي تقدروا تزيدوا فوق الشبعه فوق هادشي هو ان تريبي باش ما تبقاوش ان تريبي يعني غنوريه لكم. انا عندي واحد هنايا بحال هكا كيما كتشوفوا اللي كتحطوا فيه الكاميرا ولا التليفون غير باش ما تبقاش تزلق لكم الكاميرا وتبقاو تحطوها فوق دي تروك ايتو. مي كيما قلت لكم غير فوق الشبعه. دابا انا جاوبت على لا بروميير كيسيون ديال كيفاش نبداو. غادي ندوزو لو دوزيام بوين ديال لا كوميونيتي. دونك بزاف كيقولوا لي نهيله بغيت نطلع لي زابوني كيفاش ندير نهيله كومون تو ا ريوسي à atteindre une communauté بحال هكا بحال دابا sur YouTube là on est 350 000 sur Instagram là on est plus de 220 000 abonnés. Donc là تبارك الله c'est une très grosse communauté. Quand vous me dites Noëlla mais comment tu as réussi à faire ça parce que كاينين d'entre vous اللي كيتبعوني depuis que j'avais 2000 abonnés 3000 abonnés 5000 abonnés 10 000 abonnés et شافوا بلي la chaîne واحد الوقيته طلعت دغيا et ils se demandent mais comment j'ai fait. Donc اول حاجه petit disclaimer pour الناس اللي كيفكروا انهم يشريو les abonnés etc. ce n'est pas du tout quelque chose que je vous conseille de faire. Faites attention parce que انا j'ai vu des chaînes YouTube qui recommandent aux petits youtubeurs et aux petits instagrammeurs باش يتباع باش يبانوا تبان لهم la visibilité انهم يشريو des abonnés شويه في الاول. انا je déconseille parce que دوك les abonnés كيكونوا faux وكيكونوا من des pays éparpillés وكتخسروا فلوسكم في لي ستاتستيك تيبانوا وكيبان بلي لونغاجمون دو فوت كوميونيتي طايح يعني كتخشع بلي راه vous avez des abonnés اللي هما مشريين. اي انايا je ne vous conseille pas de le faire parce que après فاش غادي يجيو لي بارتناريا لي مارك غادي يطلبوا لكم لي ستاتستيك ديال لو كونت انستغرام ديال لا شين يوتيوب غيبان لهم بلي راكم شريتو دي زابوني et du coup la réputation ديالكم غادي تطيح وغادي تخسر وغادي تطيحوا من عينين الناس. Donc c'est quelque chose que je vous déconseille à 1000%. Donc pour accroître on va dire la communauté ديالنا كاينين plusieurs points اللي نقدر bon صراحه il n'y a pas de secret parce que انا الحاجه الوحيده اللي كتبان ليا فريمون كي مارشي لو فيت ديتر اكتيف واننا نحطوا لو بلو سوفون ونحطوا نكونوا ريغوليي في لي بوست ديالنا اكسيتيرا. مي فرانشمون كان عندي انا لو سكري ديال كيفاش نزيد دغيا لي زابوني كون راك تلقاوني راني ديجا عندي 10 مليون دابوني sur ma chaîne و 10 مليون sur Instagram mais ce n'est pas le cas. Donc كاملين حنا غادي نمشيو باش
بشويه مي كاينين عاوتاني دي بيتي فاكتور كلي اللي كيخليو انهم الناس يسانتيريس افو وكيجيو يتابوناو لفو كونت que ce soit Instagram ou la YouTube. Donc اول point هو produire du contenu interactif. Qu'est-ce que c'est donc? Il faut تقدموا للناس du contenu اللي غادي يهمهم. Je ne vous dis pas d'aller checker شنو هما les vidéos virales ou les vidéos qui marchent le plus وديروا بحالهم. Il faut pas copier, il faut pas faire de plagiat, c'est comme dire quelque chose qui vous ressemble ou du contenu اللي نتوما كتبغيوه وتبغيو تشوفوه sur YouTube. Et sûrement الله بزاف ديال الناس كاينين اللي ils aiment le même contenu que vous اللي غيبغي يشوف داكشي. يعني toujours essayer d'optimiser la qualité du contenu وحاولوا ديروا du contenu اللي نتوما غادي تكونوا fiers به. ما ديروش du n'importe quoi حيت لو n'importe quoi كاين بزاف في YouTube و entre nous là ما تيتشافش tant que ça. Donc essayez de produire du contenu qui est intéressant لي زوين. بحال دابا انايا je fais des vidéos بحال هكا, je fais des vlogs وديما في des vlogs j'essaie d'introduire du divertissement, j'essaie d'introduire de l'humour, j'essaie d'introduire du lifestyle, etc. pour que ce soit en fait divertissant pour vous. Et tout m'a dit que ça, vous allez vous catégoriser. Allez, tu vois comment je vais dire le divertissement, ou la barine dire des trucs instructifs, ou la barine dire des trucs de le Coran ou des ça dépend de vous. Mais dima, il faut travailler sur la qualité des vidéos ou le contenu parce que ça te fait intéresser. Deuxième point, il y a être actif. انا جو تروف كو الحاجه اللي كتخليك انك تزيد في لي زابوني وانه الناس يزيدوا اوسي تعلقوا بيك وتولي عزيز عليهم هي انك تحط لو بلو سوفون دو فيديو ولا دو بوست سور انستغرام. شحال ما كنتي اكتيف شحال ما ان فيت الالغوريثم ديال يوتيوب ولا الالغوريثم ديال انستغرام il va te détecter غايقول هاد البنت هادي اللي تري اكتيف ولا هاد السيد هذا اللي اكتيف كيحط بلو سوفون يعني نزيدو نبينوا ليه لو كونتوني ديالو. اي انا جو تروف كو سا مارش بيان. جوست ان اكزامبل مثلا كاين الشهر باغ اكزومبل لو موا دو فيفريي ما حطيت والو دي دات ليا تقريبا 500 ابوني سور ما شين يوتيوب بلا ما نحط حتى حاجه دات 500. لو موا دو جانفيي غير لو موا اللي قبل كنت حطيت بلان دو فيديو اي تزادت 20000 ابوني سور ما شين يوتيوب. يعني غير بور فو دير بلي شحال ما كنا اكتيف شحال ما لي فيديو كيوصلوا لدو نوفيل بيرسون وشحال ما دو نوفيل بيرسون كيتابوناو لو كونت انستغرام ولا لا شين يوتيوب. ثالث حاجه هي créer une proximité avec votre audience. يعني انا مثلا لي زابوني ديالي ما كنعتبرهمش ولا نتوما اللي كتشوفوا هاد لا فيديو ما كنعتبركمش دي فولوور ولا دي زابوني مي كنعتبركم بلوس ما دوزيام فامي اللي كاينه en ligne, ma deuxième famille qui est virtuelle, mes amis, mes copines sur Instagram quand je fais des stories. بحال كنهضر مع ماما وخواتاتي ومي كوبين اكسيتيرا ما كنديرش ديك التفريقه. با prendre les gens de haut او ماشي حيتاش نتايا ولا انت يوتيوبرز ولا انستغرامرز كو خاصكي تشوفي لي جون دو او وخاصكي تعقي عليهم ولا كوا كو سوا. بالعكس كتبقاي نتيا تو برودوي دو كونتوني بور ديفيرتير تا كوميونيتي وراه ما تنساش بلي تا كوميونيتي هي اللي كتطلعك وتا كوميونيتي بلا بها راكي ما تسوي والو. دونك فوالا il faut toujours essayer de créer une proximité بينك وبين الناس و essayer de créer en fait ديك لا relation ديال un peu d'amitié ديال ديك لا relation un peu fraternelle etc avec les abonnés comme ça كتوليو بحال عائله وحده. Quatrième point, il y a la transparence. تقولوا لي هنا ما qu'est-ce que c'est la transparence؟ الشفافية. خاصكي تبقاي نتي honnête et sincère. حيتاش بزاف ديال لي انستغراموز وبزاف ديال لي يوتيوبرز مالوغوزمون شفت لو ديكلان ديالهم حيتاش ما بقاوش شفافين مع لي كوميونيتي ديالهم كذبوا عليهم وراوهم دي برودوي اللي هما ما عاجبينهمش وراوهم ليهم ان طونك راهم زوينين ils leur ont caché des trucs où ils ont déformé certaines réalités ou du coup les gens ne sont pas dupes. يعني صافي ديك العلاقه الحميميه اللي كتكون بينك وبين لي زابوني ديالك ولا لي فولوور ديالك كتمشي الثقه كتمشي et du coup les gens ne t'aiment plus n'aiment plus ton contenu n'aiment plus ta chaîne ou ils se désabonnent وما كيبقاوش يشوفوا le contenu ديالك. il faut savoir qu'on a une responsabilité envers les personnes اللي كيشوفونا sur nos chaînes ou sur nos comptes Instagram et خاصنا vraiment ديما نفكروا في le bien ديالهم قبل من le bien ديالنا حنا. quatrième chose donc d'abord غادي نهضروا على le contenu على يوتيوب la vidéo. donc la vidéo ما غاديش غير تجيو تصوروها وتمونطيوها وتحطوها باش لا فيديو تشاف كتر وباش يكون عندها لي فيو ولي لايك ولا انتراكسيون خاصكم تخدموا على لو فيزوال ديال لا فيديو. دونك بيان سور لو مونتاج يكون سلس يكون زوين ما يكونش ثقيل تكون ميوزيك و با ميوزيك صراحه سا ديبون دو غو دو شاكان ولكن ما تكونش لا فيديو ثقيله خاص تكون ديناميك تكون فيها دو لا بون هومور باسكو لي جون نو ريغاردent با اون فيديو يوتيوب باش يتأزموا ولا باش يباسيو ان موفي مومون با دو تو. il faut les divertir il faut نعطيوهم de l'énergie positive etc. داكشي علاش il faut travailler sur un bon montage ou
تصوير زوين ولكن انا دابا غادي ندوي فريمون على لي زاسبي تكنيك. دونك اول حاجه اللي كتخلي انها لا فيديو تبان سور يوتيوب والناس يكليكيو عليها هي لا مينياتور. دونك لا مينياتور هي ديك التصويره اللي كتشوفها قبل ما تكليكيو على لا فيديو. دونك هذيك سي كيك شوز d'important. Ça doit pas être putaclic. Ben là je suis contre le putaclic parce que ils jouent contre يعني كيدير لكم لي فيو وي ولكن ça ne crée pas ديك لا proximité avec les abonnés. علاش parce qu'on les prend un peu pour des cons كنوريهم شي حاجه اللي هي اصلا ما كايناش في الفيديو et du coup ça casse ديك la relation بينك وبين les abonnés يعني le putaclic à éviter. Donc la miniature خاصها تكون عندها علاقه بالفيديو يعني داكشي اللي غيشوفوا في المينياتور ضروري خاصو يكون في لا فيديو. تقدروا تكتبوا فيه شي حاجه qui va décrire un peu la vidéo qui va décrire un peu la scène اللي درتو نتوما في la miniature تكون كلير تكون باينه وما يكونوش فيها بزاف ديال لي زيليمون. Elle doit être attirante. ثاني حاجه هي le titre. Donc le titre خاصو يكون il résume la vidéo خاصو يكونوا فيه des trucs اللي كاينين في la vidéo et خاص يكون شي حاجه اللي هي مشيقه comme ça va donner envie aux gens de regarder la vidéo. Le troisième truc اللي غادي انايا نقدر نكونسيي لي جون اللي يلاه بادين ما تبداوش بدي فيديو اللي هما طوال. بداو بدي فيديو de 5 minutes de 4 minutes de 6 minutes. Ne dépassez pas les 7-8 minutes علاش parce que les gens فاش ما غاديش يكونوا كيعرفوكم ils vont pas trop accrocher dès le début votre vidéo. Bon, je ne parle pas de tout le monde ولكن la majorité du temps c'est ce qui se passe. Donc نتوما باش تخليو الناس انهم يكملوا لا فيديو ديالكم وانا فريمون تعجب الناس ويتشوقوا باش يشوفوا une nouvelle vidéo ديالكم ديروها قصيره تكون brève concise net comme ça vous divertissez votre communauté وماشي داكشي طويل وبايخ. فدابا انايا je me permets de faire des vidéos de 20 minutes de 30 minutes de 35 minutes sur la chaîne de vlog parce que c'est ma communauté qui me demande ce genre de vidéo là. mais انا كنت جيت ندايس على راسي ندير des vidéos très très courtes parce que فيهم moins de travail mais vu que c'est ma communauté c'est le besoin ou là on va dire l'envie de ma communauté انا كنلبي ليهم الطلب ديالهم ولكن انايا je conseille toujours de faire des vidéos courtes. دابا غادي ندوزو ماني غادي نهضروا على الفلوس اللي كيجيو من انستغرام ويوتيوب. دونك خاصكم تعرفوا باللي حنايا ان طون كانستغرامور و يوتيوبر en même temps عندنا دو رونتري دارجون يعني يقدروا يجيونا فلوس من جوج حوايج من يوتيوب يعني من الادسنس من يوتيوب كيخلصنا ومن لي بارتناريا يعني لي بارتناريا نقدروا نديروا افيك لي مارك كيصيفطوا لنا دي تروك نديروا لهم الاشهار اكسيتيرا. بون انا جيم با ترو ابلي سا دو لا بوبليسيتي باسكو ماشي غير اون ريسوا اون ان بارلو صافي اون ريسوا يا ان غرو ترافاي ديغير on reçoit, on teste, on risque, on fait les cobayes on va dire, on risque de ruiner notre peau, nos cheveux etc pour tester la chose. Je veux vraiment jouer la khayba ou que ça à la présenter à la communauté mais je veux si ça les intéresse ou pas. Donc voilà كاينين هادو هما لي دو رونتري دارجون اللي يقدر ان يوتيوبر ولا ان انستغرامر يكون عنده. انستغرام ما كيخلصش باش نجاوب فريمون على هاد لا كيسيون. انستغرام ما كيخلصش اي جي تي في ما تيخلصش فريمون لو كونتوني كون برودوي سور انستغرام راه كتشدو عليه 0 درهم. انستغرام الحاجه الوحيده اللي تقدر زعما تجيب لك منها الفلوس هي لي بارتناريا اللي غادي دير مع لي مارك يعني اون مارك elle va te démarcher غتجي عندي غتقول لي نهيله ايكوت بحال دابا جو سي با موا prenons l'exemple de Sephora غتقول لي نهيله ايكوت خرجنا une nouvelle palette on aimerait beaucoup que tu en parles et que tu la présentes à ta communauté. انا c'est quelque chose qui me plaît يعني غنقول لهم وي غنشد لا باليت جو في لا تيستي وغادي نجي نقول واش عجبتني ولا ما عجبتنيش اكسترا وندير لا ريفيو عليها. دونك غادي نبداو بيوتيوب كيفاش كنشدو فلوس من يوتيوب. دونك c'est quelque chose de très tabou et je sais que je prends le risque en parlant de ça انهم الناس ياتاكيوني ويهاجموني ويقولوا كيفاش وعلاش اكسترا ولكن انا صراحه جو كومبرون با علاش يعني كاينين هاد لي رياكسيون هادو باسكو يوتيوب بحال اي ترافاي بحال اي حاجه راه سي ان ترافاي فريمون كنضربو تماره عليه فريمون. انا بعدا جو بارل دو موا جو بارل دي بيرسون كو جو كوني في يوتيوب في لا بلاتفورم كنضربو تماره بزاف على لو كونتوني. الناس اللي كيتبعوني في انستغرام راه يقدروا يشهدوا على هادشي باسكو جو فو مونطر ان بو الكواليس ديال داكشي. كان كيمشيو لينا بزاف ديال الفلوس في لانفستيسمون في الماتيريال. يعني انايا مثلا مون بوت التيم هي تكون لا كاليتي ديال مي فيديو اكستراوردينير ولا كاليتي ديال مون كونتوني فريمون واعره. داكشي علاش اشاك فوا رينغ لايت جديده بانو لومينو جديد بيسي انا حاطه حدايا خصب ديكو جو في اشتي ان ماك جديد مثلا الماك داير 3500 دولار يعني تقريبا 3 مليون ونص يعني كاينين بزاف ديال لي نقولوا ديال الانفستيسمون اللي كيدار وكنخسروا بزاف ديال الفلوس فريمون كيبقى لنا غير شويه من داكشي اللي كندخلوا سور يوتيوب. اي علاش سا ندوا با اتر تابو باسكو تو سامبلومون سي ان ترافاي. يوتيوب بلا بينا حنايا لي كرياتور دو كونتوني ما غاديش يكون كي اكزيستي باسكو لا بيزوان دو بيرسون كوم نو كي فا لوي كريي دي فيديو باش الناس يدخلوا لا بلاتفورم ويتفرجوا. يعني حنايا اون اي دي سالاريي ديال يوتيوب اي دايوغ راني انا كنخلص لي زامبو على لي ريفونو اللي كنشد باسكو كنشدهم هنايا في كندا et du coup كنخلص لي زامبو لكندا كنديرو دي فاكتور اكسيتيرا. سي فريمون ان ترافاي لي
دابا كاع لي غوفرنمون المغرب دايوغ حتى هو بدا تيعترف به غير ريسامون يا كلكو موا دو سلا صيفطوا واحد لي بحال دي ليتر ولا دي كونفوكاسيون لي يوتيوبر اللي ما كانوش مديكلاريين لي ريفونو ديالهم باش يديكلاريوهم باسكو بحال كانوا كيديروا داكشي ilicitement في النوار. دونك فوالا il faut vraiment comprendre que YouTube c'est un travail. c'est حنايا on est des créateurs de contenu يعني حنا راه كنصوروا وكنمونطيو وكنخدموا etc. Après, à vous de choisir de regarder nos vidéos ou pas. Il ne faut pas s'acharner sur les youtubeurs وما نبداوش نسبوا فيهم ونحتقروهم ونقولوا هذاك تيدير فلوس على ظهرنا. حنا ما كنديروا فلوس على ظهر حد، حنا كنديروا فلوس على ظهر اون فادير يوتيوب، حيت يوتيوب اللي كيخلصنا ماشي نتوما اللي كتخلصونا. لا بلاتفورم est totalement gratuite. يعني il faut arrêter de s'acharner sur les gens parce qu'on fait du gros travail. et ما كرهتش نشدكم كاملين شي نهار معايا باش تشوفوا شحال فريمون كنتعذبوا في المونتاج وكنسهروا الليالي وشحال ديال الفلوس تيخرجوا غير باش تكون لا كاليتي ديال الفيديو زوينه. Donc YouTube كيفاش كيخلص tout simplement كنديروا des annonces publicitaires sur les vidéos YouTube. Et contrairement بزاف ديال الناس كيسحاب لهم اللي كنتخلصوا على لي فيو sur une vidéo ما كنتخلصوش على لي فيو sur une vidéo. Prenons un exemple باش نفسر لكم en détail. Une vidéo par exemple عندي une vidéo دايره 100,000 vues. ديك لا فيديو اللي دايره 100,000 vues انا ما غاديش نتخلص على 100,000 vues، غادي نتخلص على شحال من واحد شاف لي زانونس يعني لي بوبليسيتي اللي حطيت في وسط الفيديو. يعني الا انت ولا انت دخلتي الفيديو ديالي وما وصلتيش للبلاصه فين حطيت لانونس ودوكو ما تفرجتيش في لانونس كامله ما غادي نشد حتى ريال زيرو. كوم سا كسا مارش لا ريمونيراسيون سور يوتيوب. اي جوست ابري غادي نوريكم بلي سي تري فاريابل حيت غنوريكم دي زيكزامبل، غندير لكم دي سكرين هنايا ديال دي فيديو اللي تقريبا جابوا لي ميم فيو ولكن اللي وحده جايبه اكثر من الاخرى ولا وحده جايبه اقل من الاخرى اكسيتيرا بور فو دوني ان بيتي اكزامبل باش نحيدوا داك النظره ديال اليوتيوب كيخلص الملاير. انايا بون الناس اللي كيسولوني جو في فو دير تتقولوا لي نهيلا شحال كتخلصي في يوتيوب. دونك غير يوتيوب غادي ندوي على ماشي مون ريفونو اللي كنجيب à travers les réseaux sociaux يعني Instagram, YouTube et compagnie, mais on va parler du YouTube, du revenu YouTube يعني شحال كيجيبوا لي لي فيديو. دونك ça dépend de انايا واش خدمت ولا شحال ما خدمتي sur يوتيوب شحال ما غادي تخلص اكثر. اي انا دوكو كنتخلص فاش كنخدم نورمالمون يعني كنحط 2 vidéos par semaine ou une vidéo par semaine كنتخلص entre 700 et 2500 dollars. Donc le maximum اللي شديت quand j'ai travaillé يعني normalement يعني 2 vidéos par semaine هي 2500 dollars. Ça dépend de beaucoup de facteurs اللي انا براسي ça fait 2 ans et demi وانايا sur YouTube مازال ما فهمتش شنو هما لي فاكتور دو ريمونيراسيون. ما كرهتش شي واحد يجي يفسر ليا كومون سا سباس حيت كاينين دي فيديو اللي دايرين 150,000 فيو جابوا 30 دولار وكاينين شي وحدين اللي دايرين 30,000 فيو وجايبين 100 دولار. يعني انا براسي مازال ما فهمتش. اي دايوغ ندير لكم دابا ليكزامبل. هنا عندكم لا فيديو روتين كابيلير اللي حطيت لكم لو موا ديرني اللي جابت 59,000 فيو. وهنا عندكم لا فيديو نتفليكس اند تشيل نتفليكس اللي يلا حطيت لكم يا كلكو جور دابا اللي جابت 53,000 فيو. يعني ما كاينش فرق كبير في لي فيو، نورمالمون خصهم يكونوا جايبين لو ميم ريفونو. هادي جايبه اكثر من هادي، هادي جايبه 77 دولار وهادي جايبه 35 دولار. alors que normalement les vidéos Netflix sont plus rentables que les routines capillaires. Donc voilà. Mais sinon كاينين des exceptions ديال des vidéos اللي كيجيبوا beaucoup plus que ça. علاش je ne sais pas. بحال l'exemple ديال هاد لا فيديو. Donc هادي سي لا فيديو سي un haul Shein اللي حطيت يا كلكو حطيت هذا en février je pense. المهم y a pas si longtemps que ça. Donc c'est un haul Shein اللي جاب 155,000 vues يعني 155,000 vues اللي جاب 209 دولار. علاش je ne sais pas. نورمالمون بلي ستاتيستيك اللي يلاه وريتكم ديال لي دو ديرنيير فيديو خصو يكون جايب واحد بون اون فادير واحد 100 دولار الى طارت، ولكن كونتر توت اتوند جاب 209 دولار. بوركوا جو نسي با. دونك غير باش تفهموا باللي لي ريفونو يوتيوب سون تري فاريابل. حنا انا بعدا جو سي با سي يا دوطر يوتيوبوز كي كومبرين كومون سا سباس، ولكن انا بيرسونيلمون جو نسي با. ودابا غادي نوريكم ليكزامبل ديال ان موا اللي ما خدمتش فيه كاع، اللي حطيت فيه اون فيديو، و ان موا اللي حطيت فيه 2 فيديو بار سيمين باش تعرفوا بلي سي فريمون فاريابل وبلي شحال ما خدمتي sur la plateforme شحال ما كانوا لي ريفونو طالعين. كما كتشوفوا هنايا لو موا دو فيفريي دخل ليا 216 دولار باسكو يا دي جون كي اون كونتينيي ا ريغاردي لي زانسيين فيديو ديالي مي فيو كو ما حطيت حتى حاجه دونك il n'y a pas eu de nouveauté. دونك غير à travers les anciennes فيديو ديالي اللي الناس دخلوا شافوا j'ai reçu 216 دولار في الصالير منسويل ديالي. Le mois de décembre مثلا qui s'affiche juste là. Donc اللي دخلت فيه 2100 دولار du dollar canadien باش تعرفوا باسكو مدخله لا شين هنايا كنخلص عليها لي زامبو هنايا. Bref, donc pour le mois de décembre qui était un mois اللي كان عامر j'étais fait très productif دخلت فيه 2167 دولار pour 2 vidéos par semaine.
Après, كاينين des mois بحال le mois ديال رمضان اللي فات اللي كنت كنحط فيه une vidéo chaque jour اللي دخل ليا je pense واحد 200 دولار aussi. Ça dépend vraiment de plusieurs facteurs. يعني خصكم ديروا هادشي في بالكم. Les revenus YouTube ce sont des revenus très instables qui sont très variables. يعني ما خاصكمش تعولوا عليهم pour une vie quotidienne باش تخلصوا الكرا الماء الضو etc. باسكو انا j'ai vu des gens اللي خرجوا complètement من خدامهم واللي تعطاو اليوتيوب. انا ce n'est pas quelque chose que je conseille dès le départ. Je conseille انكم تمشيو مولو parce que كيما وريتكم ce n'est pas quelque chose qui est stable et encore moins d'abord avec le coronavirus parce que les revenus تقسموا على 5 على 6. Les revenus sont devenus minables. Vraiment les youtubeurs اللي مازالين كيحطوا لكم des vidéos فات la période, ils le font juste par passion. Mais هاد la période aussi كتبقى احسن période الا بغيتو تبداو une chaîne YouTube parce que الناس جالسه في الدار, الناس كتفرج, ما عندهاش بزاف ما يدير etc. donc elle passe beaucoup de temps sur YouTube. يعني الا عندكم الفيديو عجبكم, un contenu اللي عجبكم وباغيين تقدموه للناس, c'est le moment ou jamais. Même si les revenus bon طايحين, mais on s'en fout un peu, on fait ça pour le plaisir et pour le kiff et c'est le plus important. دابا غادي ندوزو les points positifs et négatifs de YouTube et Instagram. Donc bien sûr les points positifs راهما باينين, la positivité اللي كيجيبوا لك الناس, c'est le partage اللي كيكون avec la communauté, c'est la notoriété parce que كيولي عندك plus de contacts, كتولي كتعرف plus de gens, كتولي كتلاقى بزاف ديال الناس etc. donc c'est quelque chose qui est très intéressant, quelque chose de passionnant. تقدروا تدخلوا فلوس من quelque chose qui vous passionne, حاجه اللي كتعجبكم etc. donc c'est très très positif. ولكن كاينين plein de trucs négatifs اللي صراحه الا ما كنتوش فريمون قابطين في قلبكم وفريمون يكون عندكم une personnalité اللي فريمون غادي تشد لو كو, ça va pas bien se passer. انا جو trouve que قد ما كان يوتيوب انستغرام بوزيتيف قد ما كيكون اوسي نيجاتيف, حيتاش ما كاينينش غير الناس زوينين, كاينين هكا وهكا, كاينين الناس اللي غادي يجيو يقولوا لك برافو لو كونتوني زوين اكسيتيرا, كاين الناس اللي غادي يجيو يكريتيكيوك ولكن دي كريتيك كونستركتيف اللي انا صراحه جادور باسكو هما اللي كيخليوني نزيد لقدام, اللي كيقولوا لي نهيله برافو ولكن كان عليك ديري هكا ولا كان عليك ديري هكا ولا هكا كان غادي يكون احسن اكسيتيرا. اي سا جيم فريمون بوكو اي جابريسي. ولكن كاينين اوسي الناس اللي غادي يجيو يدخلوا عندك لي فيديو ولا الكونت انستغرام ولا غيبقاو عليك بالسبان ولا ناري شو كي دايره ولا ناري نيفك شو كي داير, بحال بنايا اون مي روبروش توجور مون ني alors que je sais pas mon nez je l'adore, ولا ما جاتش معاك هادي, انا اللي غلاضيتي, انا اللي ضعفتي, ما كي دايره هكا, مالكي كدوي هكا, ناري شو كي دايره. بحال دابا انايا بزاف ديال زعما هاد المرات كيجيو كيقولوا لي في لي فلوغ ديالي انا ومادي, ناري هاد ميدي هذا ما عرفت كيفاش دارت تتزوج بيك, شوفي انت كي دايره, شوفي كي كتقزقزي, شوفي اوكين بيرسوناليتي, شوفي نانانانانا. non, ça me fait rire parce que صراحه c'est quelque chose ça me passe au-dessus de la tête, je m'en fous. Je sais que c'est des gens qui sont juste frustrés etc. mais qu'il y a des personnes qui vont être touchées par ça. يعني انا des fois فاش كيكثر داكشي je suis humaine et c'est normal, ça peut me toucher. نقدر نجلس يبقى فيا الحال, نجلس نبكي نقول علاش كاينين الناس بحال هكا اللي كيسبوني alors que ما كيعرفونيش, qui portent un jugement sur moi alors qu'ils ne me connaissent pas. ولكن après كنرجع لا ريزون كنقول اودي راه ماشي كاع الناس مزيانين. يعني pour les gens اللي فريمون ما كيتقبلوش لا كريتيك, pour الناس qui sont un peu sensibles etc. c'est pas un domaine اللي je vous conseille حيت vous êtes tout le temps scruté par les gens. يعني على اي حاجه on va vous critiquer, على اي faux pas on va vous juger, على اي هضره قلتيها ولا على اي كلمه قلتيها غادي ينتقدوك. يعني c'est vraiment difficile. On est critiqué à longueur de journée, on subit de l'harcèlement. Il faut faire attention à ce qu'on dit parce qu'on est suivi par beaucoup de gens et on peut influencer beaucoup de gens. Et il faut faire très attention. Et à part هادشي فوس الدومين, يعني les gens اللي في نفس الدومين ديالك يوتيوب انستغرام كيديروا لك لي كوبا, c'est quelque chose qui est tout à fait normal. كيما كاين زوين كاين خايب aussi. كاينين الناس اللي غادي يبغيو يشوفوك وصلتي, وكاين الناس اللي ما غايبغيوش, اللي غايبغيو يهبطوا منك. يعني faut vraiment تكوني محاربه pour vraiment تخرجي راسك من هاد لي جور دو سيتوياسيون لا. دونك فوالا, جيسبر فريمون كو هاد لا فيديو جاوبات على كاع الاسئله ديالكم. داك النهار سور انستغرام جو فوزي دوموندي انكم تطرحوا عليا الاسئله ديالكم اللي عندهم علاقه بيوتيوب انستغرام, اي سي ا ترافير دوك لي كيسيون اللي طرحتوا ليا باش صايبت هاد لا فيديو هادي. جيسبر فريمون كو عجبتكم. جي 1 heure et demie de rush, ساعه ونص وانا جالسه قدام الكاميرا, جالسه كنخطب بوغ فو دير فريمون شحفت, ومازال تبعني المونتاج ديال ساعه ونص ديال لي غاش ما كي غادي ندير ليها. ولكن جيسبر فريمون que هاد la vidéo غادا تفيدكم, il y aura des jobs à vos questions. J'espère que je vous ai des critiques à la des revenus etc. Mais vraiment j'ai essayé de vous montrer باش ما يكونش ديك la frustration un peu. Bon, j'espère vraiment que جبتكم الحال, que جبتكم la vidéo et que ça a répondu à vos questions. Et là جبتكم بحال ديما ما تنساوش تبارطاجيوها وديروا لي des likes باش نعرف بلي vraiment عجبتكم. Et du coup, je vous fais des énormes bisous. On se retrouve très prochainement inchallah pour une nouvelle vidéo هنا sur la chaîne. Gros bisous. Bye.